محمد البلالي من السعودية. جيت وقابلت الشباب هنا في قلقتستان. المنطقة جدا جميلة، الشعب جدا طيب، باردة حلوة، شوارعها طبيعتها جبالها جدا عالية مرة، فشيء جميل. يعني ديرة نسمع عنها بس ما شفناها، يوم شفناها شيء مو طبيعي، ما تصدق يعني، ما غير تشوف تنتبه. يعني شيء يعجز اللسان عن النطق. إذا بغيت المغامرات فعليك بالسوات، إذا أردت الاسترخاء فعليك بالسوات، إذا أردت الحياة الطبيعية السياحة البكر فعليك بالسوات. هذا إذا جيت مع أرشد راح يضبطك تضبيط ولا أروع. السياحة من الأول للآخر، استقبالك من المطار ورجوعك للمطار. بغيت سيارة أهلا وسهلا، بغيت دراجة أهلا وسهلا، بغيت طيارة ما موجودة. اليوم عساكم أن تكونوا استمتعتوا بنا، وعسانا أن يكون قد وفينا حق الشعب الباكستاني كافة وجمهورية باكستان الإسلامية العظيمة بهذا التعبير أو هذا الوصف القليل في حقها، وشكرا من القلب. الأمان 100%، ما تخاف على شيء أبد، الشعب جدا مسالم جدا خدوم، الشاي أشربه دائما مجاني، كل من بيعزم على شاي ما شاء الله، خدمتهم جدا جميلة إن شاء الله. الله يبارك لهم، الله يبارك لهم إن شاء الله. الحين الشرطي في سكاردو في كتشورة بالضبط، بلا مجاملة بلا مقدمات. البلد هذا جميع أطيافه وشعبه في خدمة الزاير. أخوكم زاهر من سلطنة عمان، وهذا الشرطي فدا حسين جزاه الله خير لازمنا من